كورال عباد الشمس الفلسطيني، الكورال البديع الذي تأسس في الثمانينيات جيلا وراء جيل، يحفظ الأغاني يغنيها بإتقان، سواء كانت بالفصحى سواء كانت باللهجة الفلسطينية على تنوعها من الساحل إلى الريف إلى الجبل، سواء كانت الأغاني لمبدعين وشعراء فلسطينيين أو شعراء مصريين لملحنين فلسطينيين أو مصريين، لا يهم. مش مهم إنه دلوقتي في الجيل الثامن اللي بيغنوا في الكورال ده مصريين وفلسطينيين مع بعض، اللي يهم فعلا والذي يهم الناس والقضية بالفعل أن يظل اسم فلسطين وتنويعاته المختلفة ثقافيا وإبداعيا وفنيا وثوريا وسياسيا وأدبيا وثقافيا، أن يظل باقيا. كورال عباد الشمس الفلسطيني ينجح في هذه المهمة. الأغاني والتراث الفلسطيني حاضر في كل الاحتفالات التي يشارك فيها. كل الشكر والتقدير والتحية لأعضاء كورال عباد الشمس الفلسطيني والقائمين عليه، ولكل الأسر والأهالي الفلسطينية الموجودة في مصر بكل فروعها. وطبعا التحية والاحترام والانحناء والخجل لكل أهالينا في فلسطين. اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية تبدأ من 150 جنيه.